سلام، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله راكم كاع بخير بصحة جيدة. Donc اليوم كيما راكم تشوفوا نروحو نديرو un gâteau spécial naissance, donc pour garçon, donc la couleur bleue. Bien sûr نتوما تقدروا ولا pour une fille تبدلوا les couleurs. Donc c'est un gâteau يعيطولو gâteau Kinder, voilà, اللي دار حاله ب les réseaux، دار حاله في الاعراس. Donc حبيت ن partager الوصفة معكم، جربتها جاتني هايلة. Je vous conseille يعني ديروا هذا ال gâteau pour les occasions. Donc راكم تشوفوا في الداخل كيفاش عامل. ما نعطلش عليكم بزاف، نروحوا directement نبداو طريقه التحضير. وما قبل نبدا، ولا اول مرة تزوروا قناتي، ما تنساوش ديروا abonner، تفعلوا الجرس، ولا راكم déjà في قناتي ما تنساوش ديروا لنا un j'aime باش تطلع الفيديو. شكرا. بسم الله، نروحو نبداو على بركة الله. Donc هنا عندنا 500 غرام مارغرين، تكون bien sûr طرية هكا، نحيوها à l'avance. انايا donc كي شريتها ما درتهاش في ال frigidaire، j'ai laissé. ودوكا نضيف عطر بوينو، voilà, Kinder Bueno, voilà, عطر la pâte d'arôme. تقدروا نتوما تضيفوا اي عطر اللي حبيتو. Donc السكر نديرو نصف كاس تاع سكر ناعم، parce que هاد الوصفة تجي donc عندها elle est fourrée, alors ماشي obligé ال gâteau يكون حلو. نضيفو bien sûr la vanille. هنا عندي زوج صفار تاع البيض وبيضه كاملة. Donc هنا تقدروا تخلطوا كلش بيديكم. Donc انا j'ai utilisé un batteur pour m'aider, je préfère ندير un batteur في هذه الوصفة. وعندي العسل نديرو زوج مغارف تاع العسل. Donc dans le but de العسل باش يعطيلو un goût هكا ويعطيلو une couleur. Donc كي تاكلو هذا الكاطو تحسوا بلي عنده un goût vraiment spécial، ما تفهموا والو. Voilà. Donc on va battre avec un batteur حتى يتجانسوا كاع المقادير. Voilà, كي شفتوا بلي خلاص تجانسوا، واش نروحو نضيفو كاس تاع الكاوكاو مرحي محمص، ولا عندكم الجوز ديروا الجوز، la vraie recette بالجوز، وكاس تاع ال biscuit. ال biscuit يكون مليح هكا بنين، par exemple Petit Prince حلو. نروحو نضيفوه للخليط ديالنا. Je suis désolée, la vidéo a été coupée، تقطعت الفيديو، j'ai pas pu filmer هذاك l'étape, mais على بالكم نرميو كاس تاع الكاوكاو، كاس تاع البسكوي. هنا ضفت مغرفه تاع الكاكاو باش يعطي une couleur هكا تجي miel. Voilà, c'est pour la couleur. Donc كي نخلطو كاع كلش هكا، voilà, شفتو بلي j'ai ajouté الكاوكاو مع ال biscuit, mais ça a été coupé, mais معليش. دوكا نروح نخلطوهم كاع avec mes mains. Donc هنا ما نديرش ال batteur, c'est pas la peine. ثاني ضفت la vanille ونضيفو خميره كيميائية. Donc خميره كيميائية نضيفو هكا نصف معلقه صغيرة برك. وهاد الوصفة ما نحتاجوش بزاف الخميره الكيميائية، شوية برك, d'accord, parce que il va gonfler, sinon يجي بزاف خشين, c'est pas bon. Voilà, نخلطو، على بالكم كيفاش la suite. Donc نخلط حتى نشوف بلي تجنسو. Après واش ندير؟ نروح نجمع بالفرينه. Voilà, هنا حبيت نعاود بليك درت كاس تاع الكاوكاو، كاس تاع البسكوي مرحي. Je suis désolée, j'aurais aimé يعني ما يتكوباش لا غالب، j'aurais aimé vous montrer, parce que كاينين يقولوا est-ce que c'est vrai درت الكاوكاو ولا لا لا, mais c'est vrai درتو, mais ça a été coupé. Donc بهذه الوصفة ب 500 غرام نحيت هكاك قريب 50 حبه. Donc كاينين اللي قالوا نحيو 60, non, je pense pas تقدروا تنحيو 60, c'est impossible. Donc maximum c'est 50 حبه. Donc ديروا الحساب ديالكم بلي كي تحبوا ديروا pour une occasion ou pour une fête هكا mariage ولا naissance، تشوفوا بلي كي ما ينحيش plus de 50. Voilà, راني نخلط bien كلش. Donc عطلت شوية هنا، لا غالب. Donc هكا c'est bon. دوكا نروح نجمع بالفرينه. الفرينة على بالكم كيفاش ديروا بالعقل حتى تحصلوا على عجينه، surtout ما تكثرش الفرينة. Attention، déjà الوصفة عندها ال biscuit، alors الفرينة تروحوا بالعقل حتى تحصلوا حتى تتجمع، c'est tout، l'essentiel تتجمعوا العجينة ديالكم، تقدروا تخدموا بها. Il faut pas qu'elle soit dure. Attention، le gâteau كي يكون بزاف بزاف فيه فرينه، sinon ça va يكون difficile باش تخدموا به، وثاني ما يجيش aussi bon que ça. Voilà، نكملو نخلطو حتى نجمعو العجينة. Donc voilà القوام ديالنا كيفاش تجي العجينة، جات بزاف طرية هايلة. Voilà، تشبه déjà هكا biscuit. Donc نخليوها ت reposer، تخليوها ت reposer شوية. انايا درتها ت reposer واحد 5 minutes، ماشي بزاف. ودوكا نروحو l'étape suivante. Donc نديرو ب les moules. Donc انايا درت هادو يعيطو السينيات، je savais pas quoi choisir entre les deux. Donc درت هذاك الصغير شوية parce que لو كان ندير هذا الكبير impossible نحي 50 حبه. درت الصغير هكا، après كي نغلفوه بال chocolat et tout يجي exact. Donc انايا ما حبيتش ندير les deux côtés coquillage، donc درت côté بالسينيات، ال côté درتو plat. D'habitude الاخرين يلصقوا زوج هكا ensemble، انايا j'ai préféré ن changer، يجي prestige en quelque sorte mais ب la pâte، donc ماشي بال chocolat. Donc هنا نروح ندير la pâte ديالي في السينيات. Entre-temps ال four ديالي شعلتو à l'avance. Après obligé نثقبوهم parce que ي gonfler و هكا شوية في الوسط، ي gonfler و، sinon نديرو العدس ولا الحمص يساعدكم في la cuisson. انا ثقبتهم كاع، je les ai troués. Donc voilà، obligé تثقبوهم. و après نروحو نديرو le bas لتحت. Donc لتحت نديرو بال moule rond normal، دوك تشوفوا يعني كيفاش. Voilà، دوكا عاود حليت la pâte وندير ب l'emporte-pièce هذاك rond باش يجي لتحت، même chose. Voilà، دوكا نروح نطيب كاطو ديالي 180 درجه، نعسو la cuisson bien sûr. على بالكم كيفاش لازم تكونوا قدام ال four. Donc هنا نروح ن préparer la décoration. La décoration عندنا ال transfert هذا c'est une tendance pour du moment. Voilà، بزاف يديروا هذا ال transfert، c'est à la mode en ce moment. Donc نسخنوا الشوكولا مليح مليح، تكون سخونة مليح، لازم تكون سخونة chocolat blanc. نروح نديروه في ال transfert ديالي. تروحوا بالعقل bien sûr، على بالكم كيفاش الصورة راهي تهضر. Après كي نعمروهم كاع واش نديرو، نخليهم في ال congélateur في المجمد، نديروه في المجمد هكا حتى ي glacer، و après نروحو ن retirer و. Donc نخليكم تشوفوا الصورة راهي تهضر، ولا ما فهمتوا اي حاجة خليونا تعليقات. Voilà، دوكا كي خليناه في ال congélateur خلاص نروحو نحيوه. شوفوا كيفاش جا شباب ال dessin ديالو، جا vraiment ساهل. C'est une bonne décoration parce que تجي ساهله واجدة، ماشي كيما les fleurs et tout لازم ديروهم وحده وحده. هادو ديروا ال chocolat et c'est beau، c'est tendance. Voilà، بزاف شباب. Voilà، دوكا نخليهم كاع de côté هكا، نروح ن préparer la suite de la recette. Donc هنا عندي les noisettes، حمصتهم شويه، تقدروا ديروا الجوز ولا اللوز ولا الكاوكاو، اي حاجة اللي حبيتو. انا j'ai préféré faire des noisettes باش تجي avec le goût تاع ال chocolat tartiné. Donc عندنا هاد ال chocolat tartiné بزاف بنينه، elle est trop trop bonne. Donc هاد la boîte هكا دير 60,000. Donc نروح ندير سي شوية، ندير بالعقل، surtout ندير كمية après ولا شفت بليك مازال مخصوص نعاود نزيد، ما ديروش كلش d'un coup هكا، pourquoi gaspiller. Donc ندير la chocolat tartiné، عندنا la feuilletine. Donc la feuilletine يبقى هكداك طري، pardon، يبقى هكداك croustillant كي ديروه في ال chocolat tartiné، يبقى هكاك القوام ديالو، يبقى croustillant. Par contre كي ديروه في اي حاجة اخرى ما يبقاش croustillant jamais. Donc là c'est pour ça خيرت ال chocolat tartiné. Au début حبيت ندير une crème ou une mousse، après j'ai préféré une chocolat tartiné parce que تشد مده طويله، surtout كي يكون واحد يديرو هكا pour la naissance. كاينين اللي ما يديروش هكا، les invités يجيهم بالعقل، alors هكا هذا يعيش بزاف ان شاء الله. Donc كيما شفتو درت chocolat tartiné، شوكولاتة للطهي، درت la feuilletine مع les noisettes والبندق. Voilà، normalement après دوكا جبت الكاطو ديالي طيبتو، شفتو la cuisson ديالو جا هكا une couleur caramel، جا بزاف شباب وثاني بزاف بزاف بنين ثاني. Vraiment il est très très bon ce gâteau، ما تفهموا والو كي تاكلوه. Donc نروح نعمرهم يكل حتى نخلصهم كاع. هنا نسيت، راكو تشوفوا الكراميل، الكراميل هذاك درتوه باش يتلصق مع ال sablé، c'est pour ça درتو ال caramel، c'est pas obligé ديروه، j'ai ajouté juste ça pour يتلصق مليح مع باش ما يتنحاش malgré tout يعني، ومن بعد نروحو نديروه في ال chocolat c'est mais المهم درت هكا par mesure de précaution. وهنا عندنا شوكولا بيضاء، شوكولا بيضاء، ديروا الماء يغلي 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 حتى غلا complètement، تقطعوا الشوكولا ديالكم صغيرة مليح مليح وتخليها تذوب بالعقل، تحركوا تحركوا، كي تشوفوا بلي ذابت c'est bon complètement. Bien sûr طفيو الماء كي يغلي برك طفيو. نروحو نضيفو الزيت، الزيت ما ديروش une cuillère، ما ديروش مغرفه برك، ديروا بزاف، ماشي بزاف بزاف، mais ديروا حتى تشوفوا بلي تولي هكا شوية liquide، وديروا un test هكا. انا ندير في المغرفه هكا نشوف لا c'est bon ولا لا. Donc هكا كي درت la première fois glaçage شفت اماكن تعرض شوية، mais finalement non، une fois شدت روحها et tout تولي normal. Alors ما تقلقوش هكا كي تشوفوا بليك في les côtés هكا ما كان يبان في الداخل، mais une fois قعدت حتى le lendemain ولا كلش normal، ما يبان والو. Voilà، نخليها نديروه فوق ال papier cuisson ولا un sachet باش كي تروحوا تنحيوه ما يتلصقش من تحت، sinon ال sablé ديالكم يبقى في سنيوه. Attention كي تروحوا ديروا الشوكولا دائما ديروا du papier cuisson ولا un sachet هكا، هذوك les congélations نقطعهم نديرهم باش نحط به les gâteaux ديالي، ومن بعد كي نروح نحي الشوكولا هذيك تجي مع الكاطو نحيها بالموس هكا ندير voilà نحي ليك الزياده. دوكا نوصلوا la dernière étape، تزيين. Donc انايا درت شوية ال nacré، وعلاش nacré؟ باش تجي la brillance هكا، وثاني on peut dire que ال nacré كي ديروه هكا من فوق chocolat blanc ينحي ما يبانش الفراغ ولا اي حاجه، شو ينحي les défauts en quelque sorte. Après نروحو نكوليو هذاك ال transfert من الفوق بالشوكولا. Je suis désolée، هنا ثاني تكوبا الفيديو، لا غالب معليش، المهم نتوما عرفتوا كيفاش نديرو الشوكولا هكا في الوسط ونلصقو هذاك ال transfert. Voilà، ان شاء الله عجبتكم الوصفة والطريقه، ان شاء الله بارطاجيو باش يسفايدوا ولا طلعونا شوية وشكرا.